على سيدنا نهار الجمعة وكان العيد. قلت له نعم سيدي، الله يجازيك بخير، هاد البوليس اللي عندي في الباب هاد النهار العيد إلا ما صيفط لهم قول لهم يمشيو، ما راه ما نحتاجش، راه ما كاين حتى شي نهار العيد، الناس مشغولين، ما غادي حتى واحد يشوش عليا في الدار. قال لي قول لهم انت السي بن. قلت له نعم سيدي، بغيت نقول لك واحد القضية الا سمحتي لي. قال لي شنو هي؟ قلت له سيدنا نعم سيدي، راك هاد النهار صليتي صلاة العيد، إلا بغيتي ما تخرجش للجمعة راه ليس عليك شيء. وحنا دابا قرينا شوية الفقه عرفنا هذا الشيء. اش قال لي؟ قال لي السي بن كيران، انا كنقول لهم عمركم ما تسولوني واش غنصلي صلاة الجمعة، لان الا سولتوني غنقول لكم اياه واخا نكون مريض، انتم غير سكتوا. قال لي الا سولوني غنقول لهم اياه. بمعنى اخر دابا وجدت راسي باش نصلي صلاة الجمعة، واخا كاين العيد غنمشي نصلي صلاة الجمعة. طبعا هذا.